كنتش متخيل إن العالم ممكن يوصل للمرحلة دي. إزاي وصلنا للمرحلة اللي ما ينفعش تتوصف غير بالعبث؟ بدأت أحس إنها ممكن تكون النهاية أو ممكن تكون بداية حياة جديدة. بس السؤال الأهم هو إيه اللي حصل خلانا نوصل لده؟ عشان نعرف إجابة السؤال ده لازم نرجع للماضي، نرجع من أول نشأة الكون، يمكن نوصل لإجابات للي بيحصل دلوقتي. It's not a game, it's a rich thing. لما بدا يتثنى. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في الحلقة السابعة من برنامج الزبد. الحلقة دي بعنوان 1000 سنة صراع. بس قبل ما نبتدي خلونا نفتكر تفاصيل الحلقات اللي فاتت وملخص البرنامج. فكرة برنامجنا إننا نعرف زبد حياة الإنسان من أول نزوله على الأرض لحد النهاردة. ناقشنا مع بعض الإنسان الأول آدم عليه السلام وعصور الحضارات والتقدم الرهيب اللي حصل فيه. وكمان ناقشنا نزول الأديان وعصور الخلفاء الراشدين وعصور الردة. أما بالنسبة لحلقتنا النهاردة فلازم تتأكدوا إن هي مختلفة عن كل اللي فات. يلا نبدأ مع بعض. القصة بدأت في القرن ال 13. العالم في الوقت ده كان مقسوم لنصين، الشرق والغرب. الشرق كان فيه دول كتير وامبراطوريات اتبنت واتهدت وجي غيرها. من ضمن الدول دي دولة اسمها دولة السلاجقة واللي سيطرت على وسط آسيا. السلاجقة دول يا سيدي جماعة ترجع أصولهم للأتراك، وكان موجود كمان الإمبراطورية البيزنطية اللي هم الروم أو الرومان، ودي احتلت أجزاء كبيرة من قارة آسيا. أما بقية دول الشرق زي مصر وبلاد الشام والعراق كانوا تحت الحكم العباسي. مين يا سيدي الحكم العباسي دول؟ هقول لك. العباسيين هي عيلة عربية من نسل العباس عم الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، ومن اسمه اشتقوا اسمهم، ويرجع نسب العباسيين إلى عشيرة الهاشميين من قبيلة قريش واللي انتصروا على الأمويين. مين كمان الأمويين دول؟ الأمويين دول هم نسب أمية ابن عبد شمس واللي برضه من قبيلة قريش. لكن الدولة الأموية تأسست على إيد معاوية بن أبي سفيان، وتعتبر دولة إسلامية عظيمة جدا لأن حصلت في عهدها فتوحات كبيرة جدا زي فتح الأندلس وفرنسا. لكن العباسيين وبسبب خلاف قديم مع الأمويين قرروا القضاء على الأموية وإعلان الخلافة العباسية، وده كان شكل الشرق باختصار. لكن الشكل ده كان على وشك إن هو يتغير ويغير معاه ملامح العالم كله، وعشان كده بنسميه صراع ال1000 سنة. بدأت القصة في يوم مشمس كده وحلو سنة 1250. كان في واحد اسمه أرطغرل. احفظ الاسم ده كويس. أرطغرل ده يا سيدي كان قائد قبائل الأتراك وساكن أرض اسمها أرض خوارزم. الأرض دي موجودة في منطقة وسط آسيا، وعشان الراجل ده كان ذكي جدا كان دايما على اتصال مع السلطان علاء الدين اللي هو سلطان الأناضول. إيه الذكاء إن هو يتصل بسلطان الأناضول؟ هقول لك يا سيدي. العالم في الفترة دي كان بيعاني من خطر اسمه المغول، فقرر أرطغرل إن هو ياخد دعم من علاء الدين عشان يقف قدام المغول، وبالفعل خد الإمدادات اللي هو عايزها وبدأ في تأسيس دولة مستقلة. لكن سياسات أرطغرل ودولته ما كانتش واضحة لحد وفاته. سنة 1288 اتولى ابنه عثمان حكم الدولة. عثمان ايوه هو اللي في دماغي، واعلن تاسيس الدوله العثمانيه. الدوله العثمانيه هي اقوى امبراطوريه اسلاميه في التاريخ، والدولة العثمانية دي ملهاش أي علاقة بأي دولة موجودة دلوقتي. الدولة العثمانية اتسم حكمها بالتقدم وانتشار العلماء المسلمين، وتعرف المسلمين عند العالم كله. تعالوا نشوف مع بعض الدولة دي عملت إيه في شكل العالم. السلطان عثمان بدأ في إعداد الجيوش، وكان بيحلم بالتوسع الكبير، لكنه ما قدرش يحقق كل أحلامه. وبعد ما مات اتولى ابنه أروخان الحكم. لكن أروخان فترة حكمه كانت بسيطة ومش مؤثرة. المؤثر الأول في الدولة العثمانية هو مراد الأول، لأنه بالفعل بدأ يتوسع في دول غرب آسيا، وبدأت الدولة العثمانية يبقى ليها اسم لحد ما جه السلطان بايزيد الصعقة. اسمه الخضر، بس مش بس اسمه، كمان شخصيته.
بايزيد الصعقة هو أقوى السلاطين والملوك في الفترة دي. الراجل ده دمر الدولة البيزنطية بشكل كبير جدا واحتل أجزاء كبيرة جدا منها، لكن للأسف فشل في دخول القسطنطينية اللي هي عاصمة الدولة البيزنطية، وقدر إن هو يحتل أجزاء كمان من المجر والصربيا والنمسا. يعني الدولة العثمانية كانت دولة قوية. والمرة التانية بقول إن الدولة العثمانية اللي بحكي عنها ملهاش أي علاقة بأي دولة موجودة دلوقتي. الدولة العثمانية في وقت حكمها كانت دولة قوية جدا، وقدرت إن هي تحتل جزء كبير جدا من العالم، وكانت سياستها بتهتم بنشر الإسلام وتوحيد العالم كله والاهتمام بالعلماء والمفكرين، وده ملوش أي علاقة بالدولة اللي موجودة دلوقتي اللي جت في بالك. طب ليه كانوا بيهتموا بالعلم والعلماء؟ عشان يجهزوا نفسهم لأي حاجة هم كانوا محتاجينها، وده اللي هنتكلم عنه في آخر الحلقة، لأن مش العثمانيين بس هم اللي اهتموا بالعلم والعلماء. في عصر العباسيين والأمويين وكل العصور اللي فاتت العلماء المسلمين كان ليهم شأن كبير جدا. المهم حصلت حاجة وقفت بايزيد الصعقة عن تقدمه في أوروبا. الحاجة دي كانت أسوأ جيوش التاريخ اللي هم التتار. بايزيد الصعقة كان خايف من دخول التتار لدولته، هو اللي بيخاف من العفريت يطلع له. فعلا الدولة اتدمرت على إيد التتار، لكنهم ما احتلوش الدولة، هم دمروها وسابوها ومشي. سنة 1421 كانت الدولة العثمانية متفككة وفي خراب ودمار بالكامل، وخسرت معظم أراضيها في أوروبا وآسيا لحد ما جه مراد الثاني. لازم برضو تحفظ الاسم ده. مراد الثاني هو اللي عاد تكوين الدولة العثمانية من أول وجديد. عمنا مراد الثاني ده صح العالم على أعظم إمبراطوريات الشرق، لأنه استرد الأراضي في أوروبا وآسيا من جديد، وعشان هو كان شخص عاطفي جدا اتأثر بوفاة ابنه، فقرر إنه يسيب الحكم لابنه الثاني محمد، اللي هو محمد مراد الثاني، اللي معروف عن محمد مراد الثاني إن هو سلطان الفتوحات الإسلامية، وعشان كده اتلقب بمحمد الفاتح. سنة 1453 كانت السنة المميزة للدولة العثمانية وللمسلمين، وشرف لأي مسلم لحد النهارده، لأن السلطان محمد الفاتح تمكن من فتح القسطنطينية أخيرا. طب إيه الشرف أو العظمة في فتح عاصمة زي القسطنطينية؟ هقول لك يا سيدي، الرسول عليه الصلاة والسلام وصى المسلمين إن هم يفتحوا القسطنطينية، وعلى مدار أكتر من 200 سنة حاول المسلمين إن هم يفتحوا القسطنطينية لكنهم فشلوا بسبب أسوارها العملاقة والحماية اللي كانت موجودة فيها. والكلام ده طبعا كله قبل محمد الفاتح، لأن السلطان محمد الفاتح تمكن إن هو يقضي على القسطنطينية تماما، وما وقفش عند هنا بس، ده كمل كمان فتوحات كتيرة جدا. وقبل ما تاخد فكرة وحشة عن السلطان محمد الفاتح، لأن الغرب حاولوا يشوهوا صورته، لازم تقرا عنه كويس. طب ليه الغرب حاولوا يشوهوا صورته؟ لأن السلطان محمد الفاتح كان معيشهم في عذاب، مش معنى كده إن هو بيضربهم ويعذبهم، لا، السلطان محمد الفاتح تمكن إن هو يفتح أجزاء كتيرة في أوروبا وينشر الإسلام فيها. وبعد الفتوحات العظيمة اللي عملها في أوروبا قرر ان هو ينقل العاصمه لمدينه اسمها اسلامبول اللي بقت بعد كده اسطنبول. ومن اهم انجازاته كمان ان هو قضى على السلاجقه والشيعه والايرانيين. وفي الفتره دي وبالرغم من قوه الدوله العثمانيه الا ان الخلافه الاسلاميه كانت في القاهره في ايد العباسيين. بس لازم تركز معايا شويه عشان تفهم، في اواخر الدوله العباسيه ما كانش السلطان العباسي هو اللي بيحكم، هو كان موجود في الحكم، لكن الحكم الفعلي كان في ايد المماليك اللي كانوا بيحكموا القاهره والدوله الاسلاميه، واللي كمان بقوا أقوياء جدا بعد انتصارهم على التتار. عد بقى معايا انتصارات محمد الفاتح. أول حاجة كانت تدمير الدولة البيزنطية، تاني حاجة كانت فتح الشام والعراق والقضاء على السلاجقة وتدمير الشيعة. وبعد السلطان محمد الفاتح خلفه السلطان سليم اللي قدر يخش مصر فعلا وقضى على آخر المماليك. آخر المماليك هو السلطان تومان باي. العالم كله اتلون بألوان الدولة العثمانية الإسلامية، وبقت دول أوروبا بيخافوا من سماع اسم بس الدولة العثمانية الإسلامية، واتنقلت الخلافة الإسلامية من القاهرة لإسطنبول. طب مصر إيه كان دورها في الفترة دي؟ مصر يا سيدي ما كانتش بتفوق من الخلافات، يروح أمويين يجوا عباسيين، يروح عباسيين يجوا مماليك، يروح مماليك يجوا عثمان، كانت شغلانة. المصريين في الفترة دي كانوا بيعانوا من حفظ أسامي السلاطين لأنهم كانوا بيتغيروا بسرعة جدا، النهارده في سليم تنام تصحى تلاقي واحد تاني. المهم بقت مصر والعراق ودول الشام وأجزاء من آسيا وأجزاء من أوروبا تحت الحكم العثماني. طب كده يبقى فاضل مين؟ بدأت الرسائل تروح لشريف مكة. الرسائل دي مبعوثة له من السلطان العثماني. الراجل قال لك يبقى كده العثمانيين هيجوا لي مكة، أنا هاخدها من قصيرها أحسن وأسلمهم مفاتيح الكعبة ومفاتيح مكة، السلام عليكم، واتكل أنا على الله. وده في عهد السلطان سليم تحديدا سنة 1518. لكن كل ده كان بالنسبة لأوروبا عادي، لأنها فعلا كانت قادرة تتعايش معاه ومع الحكم العثماني لحد ما جه سليمان القانوني. سليمان القانوني دي بقى طلع عليه اسم شهرة بقى كده، اتسمى سليمان العظيم. كان طبيعي جدا لو العرب هم اللي سموه سليمان العظيم. هم مين اللي سماه؟ اللي سماه سليمان العظيم هم الأوروبيين، وبالأخص حكام أوروبا. الراجل ده جاهز أسطول بحري رهيب جدا، وسلم قيادة الأسطول لخير الدين بربروس، أشهر قائد بحري إسلامي في التاريخ. طب الراجل ده خد الشهرة بتاعته إزاي؟
لانه دخل اسبانيا والبندقيه وقدر يقطع كل طرق التجاره عن اوروبا. وبسبب قطع طرق التجاره عن اوروبا حصلت حاجات كتيره في العالم، بس دي اللي هنعرفها في الحلقه اللي جايه. المهم عمنا بربروس ده اكبر الاوروبيين ان هم يعدوا من طرق التجاره بتاعه المسلمين، ومن اشهرها طريق الحرير. ونجح سليمان العظيم في احتلال اجزاء كتيره من ايطاليا والتحالف مع فرنسا. وفضلت الدوله العثمانيه قويه جدا لسنه 1683، ومع بدايه السنه دي بدات تقل قوتها. طب ازاي الدوله القويه دي تضعف مره واحده؟ هفهمك يا سيدي. السبب الاول لضعف الدوله العثمانيه هو تتابع الحكام اللي مش اقوياء، وكانوا 15 سلطان لحد سنة 1827، كلهم كده على بعضهم شبه بعض، واتدهورت الدولة العثمانية. بس مش بسبب ضعف الحكام وبس، بسبب انقلاب بعض الدول التابعة ليها على الدولة العثمانية، زي محمد علي باشا اللي قرر الاستقلال بمصر والشام. الراجل ده حارب العثمانيين وانتصر عليهم. وكمان ظهور قوة جديدة في آسيا اللي هي دولة روسيا، وظهرت حركة مقاومة في معظم دول أوروبا. ومع وصول سنة 1900 بدأت الدولة العثمانية بالانهيار. لكن الانهيار ده احنا مش هنتكلم عنه غير في الحلقه اللي جايه، لانه لازق في احداث كتيره قوي. طب تعالوا نشوف مع بعض ازاي الدوله دي فضلت قويه لاكتر من 600 سنه. مش بس الدوله العثمانيه ولكن المسلمين كلهم. هقول لك يا سيدي ازاي المسلمين كانوا اقوياء كده. في مقوله بتقول العلم هو من يصنع الامم، وده حقيقي. طب هم المسلمين كانوا علماء؟ طبعا. لو انت فاكر ان دول اوروبا هم رواد العلم تبقى غلطان، ولو فاكر ان اصحاب الفضل على البشريه هم داروين واينشتاين ونيوتن تبقى غلطان. هم فعلا عباقرة، بس مش صحاب الفضل الاول، ومش هم رواد العلم. تعالى بقى وركز معايا قوي. اهتم المسلمين بالعلم جدا، وكان عندهم علماء هم اللي اسسوا مجالات العلم. عد معايا يا سيدي. زي ابن بطوطة أول رحالة في التاريخ، واللي قطع مسافة 75,000 ميل لوحده، واللي كتب كتاب اسمه تحفة الأنظار في غرائب الأنصار وعجائب الأسفار، واللي اترجم ل 15 لغة حول العالم. وكمان ابن الهيثم مؤسس علم الفلك والفيزياء والكيمياء، وصاحب الفضل في اختراع الكاميرا، لأنه أول واحد درس علم العيون وانعكاسات الضوء، وصاحب الفكرة الأساسية لقانون النسبية. مش كده وبس، كان في واحد كمان اسمه ابن النفيس. ابن النفيس ده مكتشف الدورة الدموية الصغرى والمشرح الأول لأجزاء الجسد، واللي اتسرق منه اكتشافه. اللي سرق الاكتشاف واحد اسمه ويليام هارفي. الراجل ده جه بعد وفاة ابن النفيس بحوالي 200 سنة، وقال ان هو اللي اكتشف الدورة الدموية الصغرى. كان ابن النفيس كاتب اكتشاف الدورة الدموية الصغرى في كتاب اسمه شرح تشريح القانون، والكتاب ده اترجم للغات كتيرة جدا. وبعد وفاته ب 200 سنة زي ما قلنا، قال عمنا هارفي ده ان هو مكتشف الدورة الدموية الصغرى، لحد ما جه دكتور مصري اسمه محي السيد، وبالصدفة كده هو بيألف في مكتبة برلين اكتشف نسخة من كتاب شرح تشريح القانون. وبعد ما قارن الكتاب ده بكتاب بتاع ويليام هارفي اكتشف المصيبة، لقى سرقة واضحة جدا، بس عشان هو عربي ومصري الغرب ما صدقهوش طبعا، لحد ما جه دكتور اسمه ماير هوف أكد كلام محي السيد، وقال كمان ان هارفي ترجم كتاب ابن النفيس بالظبط. بس دي مش اول سرقه لعلم المسلمين ولا الاخيره. عد معايا يا سيدي. اتنسب علم الاجتماع لدوركايم لكنه في الحقيقه لابن خلدون، واتنسب قانون الحركه لنيوتن مع انه في الحقيقه لهبه الله بن مالك وابن سينا. اللي لازم تساله لنفسك دلوقتي، هل بعد انتقال العلم من الشرق للغرب ممكن موازين القوى تتغير ولا لا؟ بس قبل ما تجاوب على السؤال ده استنى الحلقه اللي جايه، ولازم تعرف كمان ازاي الغرب سرقوا علم المسلمين. زي ما قلنا ان الدوله العثمانيه كانت كبيره جدا وكانت محتله اجزاء كبيره جدا من اوروبا، فالطبيعي ان الاوروبيين كانوا بيسافروا لبلاد المسلمين رايح جاي عادي يعني، وكان بيتنقل الكتب من المسلمين للاوروبيين. وزي ما قلنا ان معظم العلماء المسلمين اترجمت الكتب بتاعتهم لاكتر من لغه، ومن هنا جت السر، لان الغرب اهتموا جدا بالعلم في الفتره دي عشان يغيروا الواقع بتاعهم. وعلى العكس المسلمين كانوا في الفتره دي مهتمين بالفتوحات ومش مركزين مع العلم ولا تأييده. وبكده تكون انتهت حلقتنا النهارده. احنا دلوقتي في سنه 1900، خليكم فاكرين الرقم ده، لاننا في الحلقه الجايه هنرجع تاني لسنه 1400 بس عشان نشوف العالم من وجهه نظر الغرب، وعشان نعرف كمان ازاي السيطره اتنقلت من العرب للغرب. اتمنى تكونوا استمتعتوا او استفدتوا بالحلقه. تحياتي نور موسى، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.